بتاع المخصوص. احنا كده عدينا بابلو برجر. معرفش، اعتقد لا لسه. والله تعالي ناكل عند قرية بلبع احسن. تعالى اخوي غالية. سيتي سكوير هموت وادخل سيتي سكوير. 1000 2000 3 يجي نتصرف. اتفرج بقى ايدينا على البرج ده. اتفرج على البرج ده لما البرج ده هيضرب نار على البحر. هيضرب اقل شقة لا اوتيل. ايه؟ 4 باي 4. اوتيل؟ فندق يعني. هيطلع وهم هينور الحته دي كلها. هي اصلا منورة لوحدها. يا بنتي ده في نص يعتبر على سكة البحر، في نص البحر يعتبر في نص السكة، مش على رصيف، في نص السكة. كل حاجة هتاخد وقتها، ولما يطلع الدنيا كلها هتتكلم عنها. انا بحب المكان ده قوي بجد. مروان فاكر لما رميت لك السيجارة؟ رميت لك علبة هنا ورميت لك السيجارة من هنا قطمتها. سجايرك. عملوا بتاع جديد اهو. لا عكس الاسود ده. ايوه غالية ما بنعرفش على البحر. وهنا عركة وهنا عركة. الحتة دي كلها ذكريات. انت عرفت هنا بقى مع بتوع الفلوس. طلعوا لنا بتوع الباكيات اللي تحت. جميل البحر. فيها ايه يعني لما اطلع البحر اجري زي الناس اللي بتجري دي؟ والله احنا ما عايشين، مش عارفه مروان عامل فينا ايه. لازم اصور. والله ما كنا حاضر. هتاخدنا لفة؟ خدنا لفة على البحر ده ابو حطام. اركب بس. خد ايدي. انا عارف خدها اهي. لا معايا مش عايز. خدها اهي. مش عايز. حمي عليك. دخل عليها اول ما سيح. طب هنعمله ايه طيب؟ هنعمله ايه؟ طب ما تيجي يا مروان اشوف البنطلون اشتريه. ها؟ راح المحطة اهي. لا مفيش بقى الشارع بقى متعكرت انا. اقول لها راح المحطة. اهي ماما اهي. راح المحطة. طب وصل. تعالي اركبي. اركبي. رايح فين؟ هنوصلوكي قدام كده هنتمشى شوية. انت رايح المحطة؟ انا ايوه يا عم اللي انت عايزه انا هدولك. يا عم انت رايح المحطة يعني؟ ايوه راح البيت اجيب البطاقه وين. اي مشروع. هو بس يديني الدوران عشان مفيش نفق هنا وهاخد انا الاتوبيس البطاقه. واللي انت عايزه ايه ده ما تشغلش دماغك باي حاجه يعني. طب ليه نسيت البطاقة؟ اجيب صورة في جيبك ولا حاجة؟ مش كده. ولا حد فكرني ولا انا مفكره. ولا انا ما اعرفش ان هم عايزين بطاقه. بطاقه يا ريتنا سالنا. ده انا ما كنتش حاجه انزل بالمحفظه النهارده. كنت بتعرقني من ورا ما قلت بلاش البسها. البنطلون ضيق وبتفضل تعرق. هنا وتعالي. ايه طب ما هي انا عايز اخد النفق مفيش نفق يعدي. او عند الاشاره بس.
دي الناس دي كلها. الله على الوعي. لو بتعملوا ايه؟ انا لسه بقى عفريت، انا في سنه بروح اقعد. الكاميرا ما بتحبنيش طول ما انا فيها شعر. وانا على فكرة بس عادي، احنا بقالنا كده ساعتين في الشمس، فرهدنا فرهودة. عايزة اقول لكم ان انا لسه مروحة البيت حالا، والله العظيم كان يوم فظيع. بصوا يعني بدل ما انا اروح اعمل تحاليل وحاجات وكده، قلب الموضوع معايا ان انا رحت جبت بنطلون جينز من خالد بن الوليد وعملت التحاليل اهو، يعني اهو في ايدي باينه. يعني الدنيا كانت النهارده غريبه جدا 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 جدا، كمان ما تعرفوش في ايه، الدنيا كلها متلخبطه، كل حاجه كانت متلخبطه معانا، كل حاجه. الاول ماما نسيت البطاقه، فاضطرت ان هي واحنا يعني في مستشفى يعني مرقص، يعني مثلا مش عارفه اوصف لكم، زي مثلا لو انتوا في القاهره او في مكان بعيد بياخد ساعه الا ربع، رجعت ساعه الا ربع وجت تاني ساعه الا ربع عشان تديهم البطاقه. بعد كده المكنه بتاعت الطباعه وقفت. يعني تعطيل تعطيل تعطيل. لما لقينا الدنيا متعطله رحنا جبنا البنطلون وبعد كده رجعنا. الدنيا كانت واقفه بطريقه فظيعه، عارفين اللي هو مش عارفين نعمل حاجه، سبحان الله بجد. الدنيا كانت واقفه جدا. اجراءات فظيعه. الاول كشف بطنه شامل. سالوني اسئله كتير، عندك ضغط، عندك مش عارفه ايه، عندك سرطان، عملتي عمليات جراحيه قبل كده؟ طبعا انا عملت كسر في ايدي قبل كده، طبعا مرونا عمل كسر في رجله، اللي هو قالوا له انت وخطيبتك بتكملوا بعض. بعد ما عملنا الفحص الدكتور كشف علينا، شاف بس التنفس وقاس الضغط، يعني قعد يتاكد من شويه حاجات بسيطه خالص، بس اتبهدلنا نطلع من هنا وكان الدكتور قرب يمشي، فاللي هو يوم حافل بمعنى اصح، يوم فظيع. يعني انا لحد دلوقتي مش مستوعبه ان احنا رجعنا البيت. تمام، طبعا مرور ما رجعش، ما روحش، راح الشغل. بعد كده رحنا نعمل اشاعه عاديه خالص، بس متعبه برضو بجد، متعبه جدا. ادخل الاقي السلسله، الاقي مش عارفه ايه، وانا بقى الدنيا حر والدنيا ولع، شعري ده بقى قد كده، لابسه النضاره يعني مش مكفيه الشمس خالص، حاسه ان الشمس داخلالي من مش عارفه منين يعني، فالدنيا بايظه خالص. وبعد كده روحوا اعملوا التحاليل، دخلت اعمل التحاليل، قالت لي روحي هاتي لي ورقه. اتاري الورقه اصلا يعني معاها هي وهي مش واخده بالها، فلفت المستشفى كلها من اجل الورقه. عارفين اللي هو كل حاجه متعطله، كل حاجه واقفه. والله انا لو كان حد عامل لي عمل في رجلي جمل في الصحراء ما كانش حصل لي كل اللي حصل لي ده. موضوع متعب جدا، موضوع مهلك جدا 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 جدا. يعني نص الاكليل بجد فظيع. يعني البنات والبنوتات والرجاله اللي داخله على نص اكليل، حابه اقول لكم ان انا عملت بلاوي، زائد كمان لفه تانية، في لفه تانية هتتعمل، لازم بقى التحاليل تتحول ومش عارفه ايه ولازم نروح شغله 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 فظيعه فظيعه فظيعه. حاجات كتير قوي لازم تتم، لازم التحاليل تتحول، وبعد كده لازم اروح مش عارفه فين، وبعد كده معرفش اروح فين. الدنيا فظيعه فظيعه، معرفش بقى يعني معرفش. حابه بس اطمنكم ان كل حاجه مش بتمشي بسهوله، يعني الدنيا ماشيه ببطء شديد جدا. اتمنى يكون الفيديو ده عجبكم، خدتكم معايا فلوج بسيط كده، وبرده ما صورتش فيه كل حاجه غصب عني، بس يعني هحاول على قد ما اقدر اصور. اتمنى تشتركوا في قناتي لو اول مره تشوفي القناه بتاعتي، ما تنسيش كمان تفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد انا بقدمه، ولايك بقى للفيديو ده، وكومنت عسل برايك عن يعني رايك بقى في الفيديو بتاعي ده. عايزه اقول لكم ان انا هحاول والله اعمل لكم فلوجات كتير جدا على قد ما اقدر. يعني انا خدتكم النهارده، اي نعم لما انا كنت ناويه ان انا اصور كل حاجه والله، بس لما الدنيا اتخربشت معانا ومرونه اتعكر وانا اتعكرت وكده، فقررت ان انا اختصر الفيديو.
اتمنى تدعموني بلايك وشير. يلا باي، واستنوني في فيديو جديد.